الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وباحسن حال وبصحه وعافيه وانتم تشوفوا في هذه la vidéo. توحشتكم بزاف، عندي شحال ما درتش فيديو، واليوم راني جبت لكم فيديو جديدة. بالمناسبة نرحب كاع ب les abonnés جداد نتاعي، نقول لهم مرحبا بكم، واكيد تاني نرحب ب les abonnés القدام نتاعي. واليوم كما قلت لكم جبت لكم فيديو جديد خاص يعني بين قوسين بالبنات. اكيد راكم تشوفوا في هذا ال sac راكم تقولوا واش راه يدير ال sac، mais je pense راكم شفتوا العنوان تاع la vidéo. اليوم حبيت ندير لكم هذاك الفيديو الشهير اللي قاعد يعني ال youtubers داروه، اللي هو ماذا يوجد في حقيبتي ولا what do I have in my bag. على بالكم احنا البنات نعشقوا في les sacs ونرفدوا les sacs معانا، وكل وحده واش تحب دير في ال sac نتاعها. اليوم حبيت يعني نوريكم واش كاين في sac ي. اذا الا كنتوا اول مرة تشوفوا la vidéo نتاعي، ما تنسوش انكم تشتركوا وتفعلوا الجرس باش كل ما ندير فيديو جديد يلحقكم، وما تنساوش ديروا لي like للفيديو وتخلوا لي commentaire شباب كيما نتوما، والا حبيتوا اكيد تبارطاجيو les vidéos نتاوعي مع ناس واحد اخرين. اذا ما نطولش عليكم، خلينا نبداو ب la vidéo. اذا دوكا نفتحوا ال sac هذا ونبداو نشوفوا واش فيه. الا ماركيتو هذا ال sac بزاف كبير، دائما يعني قد ما يعني نعمرو ما يتعمرليش يبقى فارغ. اذا نشوفوا الحاجة الاولى هي هذا ال sanitizer، hand sanitizer ولا كيفاش يقولوا gel désinfectant. على بالكم بلي مع الفيروس ما نقدروش يعني اي واحد يخرج، سواء راجل ولا المراة، ما تقدرش ولا ما يقدرش يخرج بلا ما يدي ال sanitizer معاه. à chaque fois نخرجوا نبقاو نديزانفيكتيو في يدينا، donc هذا لازم. واش عندي تاني؟ عندي deux boîtes تاع papier mouchoir، على بالكم لازمين تاني. هذه هاي لك مازالها مغلوقه ما استعملتهاش، وهذه هاي اللي راهي مفتوحة. على بالكم papier mouchoir مهمين بزاف، تحقوهم يعني ديروا بهم اي حاجة. ملح في ال sac. وشنو تاني؟ شوفوا واش عندي، تاويل كاع تاع الكورونا راه في ال sac. عندي deux masques يمشوا معايا في ال sac. شوفوا صرات لي واحد العفسة واحد الخطرة، رحنا ولا ما شفت واش من بلاصة رحنا انا وراجلي وليدي، رحنا حواتين، ومن بعد عندنا بلاصة بقينا نديرو les photos. من بعد على بالكم les photos ب les masques، بال masque ما يجوش كاع شابين، وليت à chaque fois نجي نصور نحيه، من بعد نزيد نعاود نلبسو، نحيه نعاود نلبسو. وشوفوا هنا grave grave fragile هادو الخيوط نتاعهم، وتقطع لي وحصلت. قلت يا اخا كيفاش، ومن بعد قلت ولا غير انايا شوية مهبوله، عندي قوجه كرتونة يعني باطه تاع les masques في الدار، ولو كان au moins نجيب معايا واحد كيما يقول لك réserve في ال sac. بعد حرت واش ندير، نمشي بلا masque impossible، jamais مشيت بلا ماسك. بعد واش درت، حكمت هذه la partie هنايا طويتها هكا ودورت عليها هذا الخيط وربطتها، جاني هاي المزير. قال لي راجلي نروحو نقلبو ونشرو، من بعد خشوا الفرينة بهذه. من هذاك النهار ولا غير كما قلت لك خذيت الدرس، وليت دائما نخلي في sac ي des masques على الاقل واحد. يعني ننصحكم البنات ولا même الرجال يعني تدو في جيبكم واحد ولا زوج réserve، يعني باش ما تضطروش تروحوا تشرو، ولا ما بالك ما تكونوش قراب للحانوت ولا يكون بعيد عليكم تشرو، دائما خلوا معاكم les masques réserve، خاطرش ولا غير انا ما نقدرش نمشي بلا ماسك. كاين هذوك زعما كيكونوا في الطريق فارغة ينحوه، انا ما نقدرش، توسويس الله غالب. ما نطولش عليكم. واش عندي ثاني؟ شوفوا هذا هنايا راهو فيه، قلت لكم واسع بزاف. عندي هادو عندي sunglasses، هادو les lunettes تاع الشمس. انا اللي يعرفني، اللي يعرف حياة يعرف بلي نموت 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 وعشقي في les lunettes تاع الشمس، نحب نديرهم même في الشتا كي يكون هكا الجو مشمس نديهم. هادو عندهم الصيف وهما في ال sac نتاعي، باش ما ننساهمش. على بالي لو كان نخليهم زعما هكا فوق طابله ولا كي نجي خارجه مع الزرب هذاك وكلش، capable ننساهم. donc نخليهم معايا في هكا باش بالكم، ونخليهم معايا في قلت لكم في ال sac. ودوكا même في الشتا قلت لكم نخليهم، راني مخليتهم عندي في ال sac باش en cas où هكا تكون شميسه قاصحة ولا العينين ولا نديرهم. what else؟ عندي chargeur عندي chargeur تاع الايفون. شوفوا ال chargeur ات هنايا. هنا الحاجة مليحة في امريكا، زعما كاين بزاف بلايص تروحوا لهم، بلايص publiques تلقاو وين charger و. كيما كنت خاطر نصور لكم، الا شفتوا وريت لكم par exemple في هذاك المول، في Newport Mall، وين هذاك l'étage الاخراني وين ناكلو، كاين واحد البلاصة وين كاينين كراسة وين تاكلو وكاع قدامهم les prises وين charger. تما انا نحب دائما انا وراجلي ندو معانا ال chargeur. des fois زعما تخرج الصباح وتكوني نسيتي ما charger تيش تليفونك، ولا ثاني شغل كيما انا مع نحب نصور وندير les vidéos كلش. على بالكم تليفون rapidement ي décharger، même si زعما تكوني م charger اتو ولا mais ولا غير ي décharger rapidement. c'est pour ça نحب ندي واحد هكا معايا، شغل دائما كي نخدم شغلي كي ن charger، des fois ن charger مع راجلي، des fois كي يديه هو هكا كيقعد خدام تما ن charger به. كي يكون كاين ال chargeur تاعو نحب هذا ما نمسوش، نخليه هنايا في ال sac باش ما ننساهش كي نخرج ثاني. donc on sait jamais يقدر ي décharger لك à tout moment وما تقدرش دير les appels تاعك. على بالكم هنا التليفون يعني ماشي غير هنا، في اي بلاد التليفون بزاف هام. c'est pour ça عندي هذا chargeur معايا دائما. وشنو ثاني؟ عندي ال wallet نتاعي، عندي ال porte-monnaie نتاعي، هذا اكيد لازم يكون معايا في كل بلاص، خاطرش فيه كلش، فيه les cartes كامل، parce que هنايا في امريكا الهضرة كاع des cartes. شوفوا عندي ال ID، bon بلا parce que les photos هاك عندكم. عندي هذه l'assurance تاع وليدي، هذه ال credit card نتاعي، debit card، les cartes تاع l'assurance، ال ID نتاعي، voilà les rendez-vous تاع وليدي راهم هنايا، les cartes تاع rendez-vous. وهنا عندي شويه صراحة نوريكم، parce que هنا ولا beaucoup plus ما نمشوش بالكاش، نمشيو بالوسمو، نمشيو بال credit card ولا بال debit card. انا personnellement يعني نخلص ب la carte، c'est rare وين يكون عندي الكاش، وكاين بلايص يعني demander cash. عندي شوية صرف هكا، شوية 2 دولار، شوية 1 دولار، شوية quarter، شوية يعني ما نكذبش عليكم هادو مازال ما حفظتهمش مليح، parce que تاني ماشي نستعملهم. وعندي هذا ال flash disk، عبالكم هذا ال flash disk تاع جبته معايا من الجزائر، هاوليك مكتوب فيه اسمي، لقبي تاع الخدمة تاع ال lycée، اللي كانوا يطلعوا لي فيه الخدمة تاع ال lycée، les bulletins باش نعمروهم et tout. ما على باليش واش راه يدير هنايا، كان في ال porte-monnaie القديم تاعي، شريت هذا جديد عاود رجعته هنايا، ما على باليش souvenir ولا ما باش شنو. l'essentiel هنايا كي تخرجوا لازم تدو كاع les cartes نتاعكم، surtout ال credit card باش تخلصوا الا ما عندكمش ال cash obligé. وشنو تاني عندي؟ هذه البارفان، ندير هكا قريب طاحت لي. هذه البارفان راكم تشوفوا فيها فيرساتشي. على بالكم البارفان مليحة مليحه، تدو معكم بارفان هكا، des fois تحبوا ديروا هكا في الطريق في حوايجكم ولا. وانا نمديه هذه الصغيرة كامل باش الا تكسرت لي ولا ما حبيتش ندي وحده كبيره. فيرساتشي تريح هايلة، تريح شابه. راني شاريه هذه الصغيرة juste باش نخرجها معايا. هاي ليك. وشنو تاني؟ وعندي هذه ال pochette، عندي هذه ال pochette تاع الميك اب، يعني ما باش واش يدير معايا هذه ال pochette كامله. des fois نسحقها، des fois ما نسحقهاش، ولا la majorité du temps يعني ما نستعملهاش، ولا انا ما نديرش، يعني ماشي ما نديرش maquillage. même كي ديري مكياج قولي روح ديري مكياج في الدار، ما حش تسحقي انك ديري مكياج في الطريق ولا. mais هذاك نشوفوا واش فيها ونشوفوا علاش راهي تخرج معايا. سنحبط حبط لكم هكا ون essayer و نفتحوا حاجة بحاجه. الحاجة الاولى عندي هذا stick تاع Dove، هاولي كيفاش جاي، stick هايل surtout في الصيف. هذا شوفوا ال goût تاع التشينا citron، يريح شباب هايل. la marque Dove، عباكم Dove تاع الامريكان و Dove تاع الجزائر ça n'a rien à voir، يعني مع كل احتراماتي صح، soit déodorant ولا stick ولا اي حاجة marque Dove، عبالكم ماشي كاع كيما الجزائر، soit ال qualité تاع ال produit ولا الريحه. عباك هذه تريح بزاف شابه. نوريكم تاني par exemple ال produit هذا، هاكو تشوفوا هذا Dove، هذه كريمة تاع كريم تاع الترطيب تاع Dove، هذه كنا نشروها في الجزائر. هاي اللي كيفاش تجي، استعمليها ليديك ولا لل corps تاعك لرجليك، حاشاكم اللي حبيتي. هذه انا مستعملتها شوية، surtout على بالكم مع الشتاء la peau تاعنا شغل تيبس ولا يابسه، نحب نستعمل هذه Dove هايلة مرطبه surtout لليدين. عباكم فيها واحد الريحة incroyable. عباكم انا نهار فتحتها انخلعت، parce que كنت نشريها في الجزائر، يعني الواحد ما يكذبش، ماشي زعما راني نقطع في بلادي ولا والله والو، يعني راني نعطيكم فكرة برك. كنت نشريها في الجزائر mais ça n'a rien à voir مع هذه ال Dove تاع الماريكان. عبالكم فيها واحد الريحة بزاف شابه، même ال produit بزاف هايل. هذه نديها معايا، ما باليش des fois نحب نرطب يديا هكا نديها معايا، والله بصح ما نستعملهاش بزاف، beaucoup plus نستعملها في الدار. هذه Dove قلت لكم تاع ترطيب اليدين. هذا stick. وشنو تاني؟ واش عندي؟ عندي chouchou، ما على باليش علاش واش ندير به، ما على باليش واش راهو يدير، on sait jamais، بالك نسحقو هكا كش ما تفتح لي شعري ولا نسحقو. عندي هذا، وشنو هذا؟ هذا highlighter تاع la marque Clinique، même هذا ما نستعملوش بزاف. عبالكم والله ملي بدات الكورونا نقص شوية maquillage، surtout على بالكم مع شغل ديروا الماسك كلش شوية تغطى كلش. في الاول كنت ندير، من بعد وليت نقول à quoi ça sert ندير الماسك وندير الماكياج نشقي روحي شحال ولا ن maquiller، après كي نخرج من ما يبانش كاع وجهي. c'est pour ça والله ما وليت ندير بزاف. يا ربي ندير شوية كحل وشوية mascara، même الوسمو، même كش يقولوا الوسمو لا راح لي، ما نكثرش parce que ما يبانش الوجه. هذا highlighter ما باش واش يدير عندي، بصح ما نستعملوش بزاف. عندي هذا الوسمو lipstick، واسمو lip gloss، واسمو راحت لي الهضره، راحت لي الكلمات والعربيه. هذا جاي في ال rose، شغل c'est un brillant à lèvres، شباب ثانيتيك. هاوليك داير. واش عندي ثاني؟ عندي هذه كيف كيف، هذه ال fond de teint BB تاع الجزائر، هاي لك مكتوبة بالعربية باش الا راهي تبان لكم. ما على باليش جبتها معايا في الجزائر ومازالها عندي، ما باش واش راح يدير هنايا ثاني. شفتوا كاين بزاف حوايج ما نستعملهمش بصح يروحوا معايا. وشنو عندي؟ عندي ثاني هذا ال pinceau كيف كيف، ما باش واش راح يدير هنايا parce que ما نستعملوش. يعني pinceau هذا normalement يريح هنايا parce que ما نستعملوش. نستعملو يعني كي نعود خارجه، بالك كي ندير واسمو ال fard à joues ولا، mais هنايا ما عنده حتى بلاصة. عندي هذا، شوفوا، عندي هذا c'est un baume à lèvres اللي يرطب les lèvres، هذا بال goût تاع les fraises، عباكم يريح بزاف بزاف شباب هايل. des fois ما نحبش نستعمل ال rouge à lèvres parce que ما يبانش، كما قلت لكم على الماسك ما يبان، سما شغل ما كان له علاه ندير rouge à lèvres، نستعمل هذا ال baume à lèvres منها يرطب لك les lèvres تاوعك. على بالكم surtout مع الشتا يتقشروا et tout. وفي هذا فيه ريحه شابه، فيه واسمو فيه ريحه ال goût تاع ال fraise، شغل goût تاع les fruits. واش عندي ثاني؟ عندي هذه، نديكم هكا باش تشوفوا، هذه mascara la marque e.l.f، normalement mascara هذه. هاليك ماسكارا، قلت لكم نحب ندير الماسكارا كي نخرج، نحب نخدم شوية كي يكون عندي الوقت. des fois والله ما ندير والو، surtout كي نكون مزروبه مع وليدي كلش ما نديرش. surtout هنا في الماريكان شوية يعني هكا les Américains وكلش تلقايهم ما يديروش كاع ال maquillage parce que هما شابين، نقولوا راجلي هما شابين، وصح حنا لازم نديرو ماكياج مانا شابين. هذا je pense ثاني another mascara، هالي كلام اثنين ماسكارا. هذا وشوفوا علاش عندي plusieurs mascara، خاطر شغل انا مازال ما نعرفش les marques هنا مليح. هاي كيفاش دايرة، مازال ما نعرفش les marques مليح، شغل نشري ون essayer ونشوف اللي مليحه. des fois يعجبك après تلقايه ناشف، يعني والله ما عجبوني بزاف بزاف ما نكذبش عليكم. هذا شوية فيه كيما هذا تاع e.l.f لقيتو ناشف، زعما شريتو من Kohl's ما باش شحال 5 دولار ولا 6 دولار، après ما كان. وعندي هذا ثاني تيك واحد اخر، هاوليك زعما مكتوب فيه volume mega volume، هاوليك جاي في ال rose. هذا ثاني وقت لقيتو ناشف، ها شوفوا déjà بان ناشف ناشف. زعما راني نشري ون essayer، وكي نجي خارجه des fois ندير deux à la fois ونخلطهم parce que يعني ما عجبونيش très très bien. واش عندي تاني؟ عندي هذا، صبروا بالحاجة، عندي هذا c'est un eyeliner، هاوليك نحب ندير des fois ال eyeliner، انا نحبو مرات كل خطره كيفاش. هذا ايلاينر، وهذا كيف كيف هاليك ultra black eyeliner. هذا عجبني هايل، لعبكم لا باش واش ال marque تاعو، رميت له la boîte نتاعو، mais عباكم بزاف بزاف قاوي شغل كحل، ما نجي نحيه حتى بالسيف. شوف هاوليك. donc عندي two eyeliners. واش عندي تاني؟ عندي هذو الكحول، هذا الكحول تاع ال crayon، هذو made in بلادي كما يقولك تاع الجزائر. هذا le seul اللي كان يعجبني في الجزائر. شوفوا هذا جبته ملي جيت الجزائر وانا ندير فيه، مازال ما خلاصليش. وهذاك شغل كنت جايباتو réserve، هاوليك ما باش بالك كاين واحد منكم يشريه. انا نحب ندير الكحول داخل عيني، même si كي ما ندير والو، ولا نحب كيما نقول لك، صبروا، نحب ندير الكحل داخل عيني. هاوليك قلت لكم هذا شري جبته معايا من الجزائر ومازال نستعمل فيه، كنت نستعمل فيه ومازال نستعمل فيه وما كملش. وهذاك شغل جبتو réserve، هذا مازال كاع ما فتحتوش، جبتو réserve باش خاطش بالك قلت بالك ما نلقاش موديل كيما هذا ولا. وعندي هذا ال rouge à lèvres، هاوليك قلت لكم ماشي نستعمل بزاف مع ال masque، des fois ندير، des fois ما نديرش، des fois ديري تلقايه طلص كاع في الماسك، تقولي علاش درتو. وعندي تاني تيك هذا تاع NYX، هاوليك جاي في ال nude شباب، هاوليك هذه la marque شابه NYX. mais على بالكم يعني برك معلومة هنايا ولا غير les cosmétiques شوية غاليين، يعني باش تشري حاجة ماركه، يعني خاطش كاين وكاين، كاين تقدري تشري مع باش انايا هكا تشري هكا زعما ما باليش تشري lip gloss ولا ايلاينر، تقدري تشريه ب 2 دولار، 3 دولار، mais ما تلقايهش qualité، تلقايه عيان. mais لا حبيتي تشري la marque وحاجه qualité تشريها غاليه، ولا غير تشري ماسكارا ب 15 دولار، ب 20 دولار، بالك كثار، surtout في سيفورا ولا غير النار تشعل. صح هي حاجة qualité mais نار تشعل. كاش خاطر ان شاء الله الا قدرت ندير لكم دوره في سيفورا. mais سيفورا راهم يصمتوها دوكا مع الفيروس، شو يدخلوا بالواحد و la chaîne ولازم تستناي عند الباب وكلش، c'est pour ça مانيش ندخل لها. هذا ما كان، انا ما عنديش يعني حاجة كبيرة كبيره. وهذه يعني هذه الساكوشه، هذه la pochette تاع ال make-up، des fois نديها، des fois ما نديهاش، des fois تجيني ثقيله. وعلى بالكم ما نكذبش عليكم، والله ما نحب الصيكان بزاف، ما انا مانيش من محبين الصيكان، نحب beaucoup plus الكراطب هكا، des sacs à dos هكا يتعلقوا، وهذوك ولا هذوك les sacs à dos شغل جايين sac وهما sac à dos، ما نحبش بزاف. و surtout مع وليدي شغل ما نحبش ندي sac ونزيد ندي زعما cartable spécial ولا شغل sac spécial باش نديرو. على بالكم bébé لازم تديرو lingettes، تديرو les couches، نديرو الماكلة وكلش، سما ما يساعدنيش لو كان ندي هذا ال sac، ما يساعدنيش. c'est pour ça نحب ندي شغل sac à dos كبير هكا نعلقو، ندير فيه، منها يرفد لي كلش، منها ما في التعلاق مليح. شوفوا زعما كي نرفدو هكذا ونكون نطبع ولا نرفد وليدي ما يساعدنيش، يبقى يطيح لي كلش. سما نحب ندي sac à dos مليح في التعلاق، يجي ساهل وثاني مليح يرفد كلش. هذه هي يعني en général الفيديو تاع نهار اليوم، فيديو خفيف ظريف، شاركت معكم واش كاين في الحقيبة نتاعي. قولوا لي نتوما، قولوا لي البنات نتوما واش ديروا في الحقيبة نتاعكم، بالك حاجة انايا مانيش دايرتها نولي نديرها ولا. شاركوني ارائكم وخلوا لي if you like of course j'aime. j'espère bien تعجبكم la vidéo. اتهلاو في روحكم بزاف بزاف، نتلاقاو في فيديو واحد اخر عن قريب. الى اللقاء، bye bye.